ان شاء الله. وضحه. هلا. شنو شعورك تدشين، يعني انت داشه فندق؟ اي. انزين، تشوفين الفندق من برا حلو كذي، مو فندق اي مكان مثلا، مسافرة طبعا عشان لا نقصد فنادقنا طبعا راقية بالكويت ولله الحمد. تدشين مطعم ويقدموا لك بالمنيو افطار باكر. شو تقولين؟ هذا اعطيه حق زوجي هديه. يلا يا وضحه. ابي اول وحده على ايدك اليمين. حلو حلو. والنبي بصة، عاوز ابص بصة. بصي. جاهزة؟ هذه شنو؟ اذا قلنا هذه شنو؟ هذه ألف ولام. ألف ولام. حلو؟ هلا. روح تكمل، أنا خليني أشرح. أول كلمة؟ ألف ولام. ألف ولام. زين. شنو لون بشرتي؟ لون بشرة حمود شنو؟ يا اسمر يا زين اغنية. لا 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 okay. الأسمر. اسمر. لا، انثى مو جمع الاناث. السمر والبيض، السمر والبيض اخوي. والبيض؟ شلون عرفتيها؟ خاف السمر والبيض. لا، السمر والشقر. اي يمكن. لا. يمكن شقر. لا، السمر والبيض. زين، منو غنى هالاغنية؟ هذا السؤال. عبد الله الضالة. ما شاء الله عليك. زين، حافظه مقطع من الاغنية؟ عدل. لا sorry اخوي. السمر وال تن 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 تن. شنو؟ شنو؟ مشكور يعطيك العافية. ألف مبروك. تستاهلين تستاهلين. أنت فازت صراحة ودشتني. ألف مبروك يا وضحة. تستاهلين تستاهلين. ألف مبروك. اخوي يعطيك الف عافية. الله يعافيك، الف مبروك. الله يسلمك. ان شاء الله معاكم. الله يخليك، الله يحفظك. مشكورة تسلمين، مشكورة ما قصرتي، حياك الله. شكرا. الف مبروك لك، الف مبروك لك وتستاهلين. السمر والبيض. روح والله ما يا امير حسين عندنا البنات قالت السمرة روح. والله ما الله ترى حلوة. كف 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 حلوة. لا هذه برا رحت بعيد وايد، عرجت شوي صوب المهم. حلو. مشاهدينا الكرام اللي حاب يشارك ويانا، الارقام الموجودة على الشاشة كاف الارقام. معانا اتصال ليلوه. ليلوه صح؟ ليلوه صح. ليلوه صباح الخير يا ليلوه. صباح النور يا طيب ان شاء الله. الحمد لله والله بخير. ليلوه هلا. عارفه قواعد اللعبة؟ اي نعم. زين okay يعني؟ اي نعم. جاهزة؟ ترى ما عندنا ولا جائزة. لا شلون ما عندنا؟ كاش مو بلاش. احنا ما يعني كاش اخر شيء في بلاش. لا ماكو بلاش، ما عندنا شيء، ما في بلاش. عندنا جوائز. احنا السؤال نعطي على هديه. حلو. الخسران نعطيه هديه. اللي يبون الخسران نعطيه هديه. حلو. ليلوه. ليلوه. باقي عندنا 3 اقامات في فندق لشخصين مع افطار، ريوق، فطور، ريوقه، فطوره مع فطوره، مع ايضا عندنا تليفون سمنس ارضي، عندنا اقامه فندق قلناها، عندنا تذكره سفر كويت دبي كويت، عندنا ساعة. معهد Relax Time Spa نقدم كوبونين قيمة كل كوبون 50 دينار، وعندنا ساعة ايفال. تليفون سيمنز ارضي. عجيب ترى. نعم. انا اول مرة اشوف تليفون ارضي فيه بلوتوث. اي وشنو فيه بعد؟ غاز شنو فتحات ما ادري شو اسمه جاكيتك هذا مو سيمنز. يلا ليلوه. نعم يلا تفضلي. عامر اختاري كرتك. ابي اول وحده على ايدك اليسار. اول وحده على ايدي اليسار. اليمين. والله لا يجعلنا من اصحاب الشمال ان شاء الله، كلنا من اصحاب اليمين يا رب. ايوه امين اجمعين. خضرة سمك هذه. مسلسل. مسلسل صح. اي نعم. كلمتين. ايه زين. كلمتين. okay. كلمتين. okay صح. شنو هذه؟ اول وحده. اول وحده. اي نعم. خله قاعد انا قاعد. ايه يعني انت جاي ما ادري من محمد قاعد بمكان. إيه؟ وفي ناس قاعدين، واحد يصب قهوة وواحد وبيسوون عشاء. وين هذا المكان؟ شنو؟ صبحك الله بالخير. طال عمرك. مساك الله بالخير. لا هم يقعدون بالليل. يقعدون بالليل. شنو؟ كافيتيريا؟ لا لا لا، معزوم. فترة وعقال، شغل عدل. فترة وعقال، رزه. شباب وايد قاعدين. ناس عائلة عندهم. شنو؟ ديوان. ديوان. يلا okay. ديوان. الثانية بشرب ماي من وين بالشارع؟ ديوان السبيل. ديوان السبيل. ديوان السبيل. الماي بارد ولا حار جاسم؟ زين جاسم انت احنا okay، انت ما جاوبتي صح ترى على فكرة، يعني اليم جاوبت الاجابة الصحيحة. زين الحين هني مربط الفرس راح يكون هني. هل هذا لحظة ما قلنا، لحظة نطرب. هل هذا الماء؟ لحظة ما قلنا الحين. هل هذا الماء بارد ولا حار؟ بارد. ايش دراك؟ يمكن البراد محروق. يكون بارد. ال wire محروق. يكون بارد جاسم. لازم تقولين بارد لان بالشتاء الجو بارد والماء راح يكون بارد. خلينا نشوف. وايد مليح. تليفون سمنس ارضي. تستاهلين يا تستاهلين ليلوة، تستاهلين. الف مبروك. عليك بالعافية التليفون. الف مبروك. تسلم. حياك الله، يا هلا فيك. طبعا التليفون هذا يعني تقعدين بالبيت تليفون ارضي. شلون ارضي يعني جاسم؟ يعني شلون؟ ارضي يعني شلون؟ يعني؟ خط بيت. اي ارضي، تليفون ارضي. خط بيت حظي. تليفون ارضي يعني خط بيت. خط ولا تليفونه؟ لا يعني تليفون مال خط بيت. اي هذا هو. يا الله تعال فهمه. التليفون ارضي يعني من وين؟ لا تصير محجر. ما حد قبل تليفون ارضي، تليفون بيت وخلاص. المهم يقول لك في هذاك اليوم قاعد طالع انا هذا البرنامج. اي برنامج؟ كاش مو بلاش؟ اي لا هو برنامج يتكلمون عن الحضارات قبل وش اسمه. يقول لك في ناس لما تصير القمره الوجه القمري. اي زين عندهم نهر. زين فعكس ضوء القمر وين؟ على النهر. على وجهك. لا طلعت انت القمر يا بعد. عدل؟ ميرسي شكرا. فلما عكس ضوء القمر على النهر. نعم. يو قالوا قمرنا طايح بالماي غرقان، كان يطبون كلهم فوق. كيف والله. انا اقول لك بعد على مقالتك، انا شعاع صحفي مقاله. شعاع الشمس. شعاع الشمس. شعاع شعاع يعني شمس. لا قولها شعاع ياكل العين. شعاع يا شمس انت. في الو، ونقول في اتصال، ونقول يا مساعد صبحك الله بالخير. صبحكم الله بالخير. كيف حالك؟ اهلا مساعد. والله طال طيب شلونك يا مساعد؟ اخوي جاسم شلونك؟ الله يسلمك، طاب لونك عزيزي الله يخليك. اول شيء اخوي جاسم انا اقول لك عظم الله اجرك. اجرنا واجرك. وكل عام وانتم بخير. انتم بخير. تسلم. الله يسلمك. الله يسلمك. نعم. الو. هلا والله مساعد. محمد. هلا حبيبي، تعرف قواعد اللعبة؟ هلا والله عارفها. حلو. طال عمرك عندنا كابون Relax Time Spa بقيمة 50 مساج 50 دينار يعني المساج. okay. وعندنا اقامه فندق سويس بالبلازا، وعندنا تذكره سفر كويت دبي كويت، وعندنا ساعة ايفال، وعندنا اشتراك انترنت لمدة 6 اشهر. شو اللي تختاره؟ ابي الساعة طال عمرك. ساعة ايفال. حلو. حلو مساعد، ان شاء الله يكون من نصيبك يا رب. ان شاء الله. الله يسلمك. عاد عدوا غلط واخلط مامون. جاهز؟ عدوا غلط. عدوا خربط. واحدة على اليمين طال عمرك. شلون؟ عد واسفط، عد وغلط. اول واحدة على اليمين. عد واخلط ماكينة سيارة. جاهز؟ جاهز طال عمرك. تي ليش يضحك؟ تي ليش؟ الاحمر ما يغرز. ايه يطلع. ما يقصر ابو جاسم. حبيبي يا مساعد، عزيز وغالي، الله يرضى. الله يسلمك. هذه شنو؟ هذا الله. هذه مساعد ترى هو قال الاجابة، قالها قبل، يعني انا قاعد اطنز عليه فالولد قاعد يقول الاجابة. اي والله. شلون كذي جاسم؟ جاهز؟ جاهز طال عمرك. مسلسل. مسلسل اي. شنو قلنا هذه؟ مسلسل. ثاني كلمة. ثاني كلمة هذه. okay. ثاني كلمة هذه شنو؟ خطأ ولا غلط ولا X؟ لا خطأ. شنو؟ خطأ. لا غيرها. غلط. okay. ايه. اول واحدة 2 1 2 10. غلط. شلون؟ لا صح وغلط؟ لا الاولى الحين ايش قاعد يسوي محمد الحين؟ 1 2 3 10. اوه 1 2 3 شلون؟ عدوا شنو؟ والله قلت عدوا خربط. عدوا خربط، تو قلت لك اياها. عدوا منو؟ عد وغ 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 وغلط. عد وغلط. وين؟ صح تقول؟ وغلط. والله خلينا نشوف. وغلط. ساعد خلينا نشوف. مساعد الف مبروك، تستاهل ساعة ايفال، الف مبروك، تستاهل يا مساعد. تسلمون ما قصرتوا. عزيز وغالي، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. بخير وانتم بخير وصحة وسلامة، تستاهل طيب يا مساعد، حياك الله. مشاهدينا الكرام نذكركم بارقام المشاركة، كاف او C بالانجليزي، زين 93312 الوطنية، 1521 فيفا، 50129، والمشتركين واخواننا واشقائنا المملكة العربية السعودية 6305 موبايلي، STC 855 246. بانتظار مشاركاتكم وان شاء الله راح تدشون ويانا على الهواء، والجوائز الموجودة عندنا باجي عندنا طال عمرك عندنا كابونين Relax Time Spa بقيمة 50 دينار الحين، كابونين موجودين. حلو، عندنا 3 اقامات في فندق Swiss Plaza ايضا موجودين، عندنا تذكره سفر كويت دبي كويت ايضا موجودة، عندنا اشتراك انترنت لمدة 6 اشهر، والخسران اشتراك انترنت بسرعة 1 ميجا بايت 1 MB لمدة 3 اشهر. عندك اتصال عبد الرحمن. حياك الله. هلا. الله يحييك. الله يحييك. عبد الرحمن قاعد من النوم؟ اي والله توني قاعد من النوم. قاعدينك ها؟ صح النوم. اي والله. عبد الرحمن تدري برنامج الساعة 1 المفروض تكون قاعد عشان لا جاهز صح صح مبين عليك عبد الرحمن. عبد الرحمن باقي عندنا 3 اقامات الفندق Swiss Bell Plaza لشخصين لمدة 3 ليالي مع وجبة افطار، عندنا تذكرة سفر كويت دبي كويت، عندنا كوبونين قيمة كل كوبون قيمة 50 دينار من Relax Time Spa، وعندنا اشتراك DSL بسرعة 1 MB لمدة 6 اشهر. اشتراك انترنت، اشتراك DSL بسرعة 1 MB لمدة 6 اشهر. عبد الرحمن توكل على الله واختار كرتك يا عبد الرحمن. اختار لي من النص. الاول؟ لا من النص اختار لي. اللي بالنص، اللي بالنص اللي تشوفه. اي واحد عادي. يلا. لا اي هذا اللي تو. لا هذا راح نتوه. لا مشكلة. يلا خلينا نشوف شو اللي اختاره جاسم. يلا. طبعا هو مسلسل الفنان عبد الحسين عبد الرضا. اماراتيه كنا. لا. يلا. يلا شنو هذه؟ مسلسل. حلو. كم كلمة؟ من كلمتين. والله فيك الخير يا جاسم. أنا يعني هو صعب يعني أنا بقول لك الموسيقى مالت التتر بداية المسلسل لعل وعسى راح تعرفه. وردح مسلسل مطعم فطاير وسوى منه قهوة. قاصد؟ قاصد شر ولا قاصد العكس؟ قاصد خير. شنو؟ قاصد خير. قاصد خير، قاصد خير، خير والخير بوجهك ان شاء الله يا الله يسلمك عبد الرحمن. خلينا نشوف. يطول عمرك. حمود هو شنو؟ فزتوا معانا. هو شنو؟ انتوا بس معانا. هو شنو؟ معانا. جواكم الله يعطيكم العافية. لا انا الله يعافيك يا عبد الرحمن، الف مبروك وتستاهل اشتراك الانترنت بسرعة 1 MB لمدة 6 اشهر. الف مبروك يا عبد الرحمن، سامحنا قعدناك من النوم. نوم العوافي ان شاء الله. الله يعافيك ويعافي الجميع كلهم. وفي اتصال؟ خلينا نشوف قواعد اللعبة. يلا دورك الحين انت اشرح. يعني قواعد اللعبة مشاهدينا الكرام. ايه هذه تخيل نفسك قاعد تقص سلطة او يعني تفرم خضرة سمك. يوعان جاسم. عبد الرحمن فاز باشتراك انترنت. هذه مسلسل. اغنية. مسرحية. بين الكلمتين و هذه في هذه على اسم ألف ولام. وناخذ الاتصال ونقول عبد الله صبحك الله بالخير. صبحك الله بالنور اخوي. هلا بالحبيب، تعجبني نشاطك وايد عالي. الحمد لله. شو اخبارك؟ طيب ان شاء الله. الله يسلمك، توني جاي من المخيم تدري. كفو والله، شلون المخيم؟ شلون الجو عندك؟ الاجواء البرية؟ على كيف كيفك؟ جو عجيب ها؟ اليوم عزمنا يا اخوي، عزمنا انا والعبد، انا والجسوم. عزيز غالي يا عبد. اي والله، خلينا نتقهوى عندك. حياكم الله. الله يحييك. الله يسلمك. الساعة المباركة يا اخوي. تعرف قواعد اللعبة؟ اي عارفها.